الرجال. المقدم اللي جا عندنا وتحمل بينا قال لنا غتمشيو واحد نداء وطني، واحد الوقفة احتجاجية ضد الارهاب. هذه قلنا ما فيها باس، مغاربة حنا كاملين من طنجه للكويره غنمشيو نديروا هذه الوقفة احتجاجية. جينا لهنا تلقاو ارحال بن كيران، تلقاو السياسة، كنلقاو عالم اخر، ما فهمنا حتى حاجة. هذا الشيء هذا ما كانش لينا حنا على البال كاع. على حسابية الارهاب شوية لقينا انتخابات الاحزاب تضارب بيناتها، هادشي ما فهمنا والو. ماشي معقول هادشي، ماشي معقول هادشي، ماشي معقول اخويا، ماشي معقول كاع هادشي. علاش جايين اخويا؟ كاع ماشي معقول، ماشي معقول. على حسب جو المقدميين قالوا لنا بان غادي تمشيو توقفوا واحد الوقفة احتجاجية في كازابلانكا باش ضد الارهاب. حنا جينا هنا ما صناش هذه المظاهرة، ما صناش فعلا ضد الارهاب، صناها ضد احزاب سياسية. حنا 1200 واحد جاية من مدينة بني ملال، جينا على اساس وقفه ضد الارهاب اللي كيقتل الابرياء وكيحصد الارواح ديال الناس كافة. اخويا جينا 1200 خلق من بني ملال. المقدم اللي جا عندنا وتحمل بينا قال لنا غتمشيو واحد نداء وطني، واحد الوقفة احتجاجية ضد الارهاب. هذه قلنا ما فيها باس، مغاربة حنا كاملين من طنجه للكويره غنمشيو نديروا هذه الوقفة احتجاجية. جينا لهنا تلقاو ارحال بن كيران، تلقاو السياسة، كنلقاو عالم اخر، ما فهمنا حتى حاجة. هذا الشيء هذا ما كانش لينا حنا على البال كاع. على حسابية الارهاب شوية لقينا انتخابات الاحزاب تضارب بيناتها، هادشي ما فهمنا والو. ماشي معقول هادشي، ماشي معقول هادشي، ماشي معقول اخويا، ماشي معقول كاع هادشي. علاش جايين اخويا؟ كاع ماشي معقول، ماشي معقول. على حسب جو المقدميين قالوا لنا بان غادي تمشيو توقفوا واحد الوقفة احتجاجية في كازابلانكا باش ضد الارهاب. حنا جينا هنا ما صناش هذه المظاهرة، ما صناش فعلا ضد الارهاب، صناها ضد احزاب سياسية. حنا 1200 واحد جاية من مدينة بني ملال، جينا على اساس وقفه ضد الارهاب اللي كيقتل الابرياء وكيحصد الارواح ديال الناس كافة.